الإبلاغ الملزم عن سوء معاملة الطفل. يستحق الأطفال الرعاية والمحافظة على سلامتهم من خلال المسؤولين عنهم. بمقدور الآباء ومقدمي الرعاية توفير الرعاية والحماية لأطفالهم، ومع ذلك يكافح البعض لضمان توفير السلامة والرعاية لأطفالهم. وللأسف هناك أطفال في أنحاء ولايتنا تتعرض سلامتهم للخطر في منازلهم، ويعتمد أولئك الضعفاء على الآخرين، الأقارب والجيران وموظفي الخدمة الاجتماعية، ومنهم المبلغون الملزمون للمساعدة في سلامتهم. يعرض الفيديو لمحة عن الإبلاغ الملزم عن سوء معاملة الطفل بولاية أوريغون. وبصفتك مبلغا ملزما، لا تعتمد فقط على المعلومات الواردة بالفيديو، بل ارجع لقانون الإبلاغ عن سوء معاملة الأطفال لفهم كل مسؤولياتك. ارجع إلى دليل DHS. ماذا تفعل إزاء سوء معاملة الطفل؟ يقدم المبلغون الملزمون ما يقرب من 75% من بلاغات سوء معاملة الطفل. إن المبلغين الملزمين هم مهنيون بالقطاع العام والخاص، ملزمون بالإبلاغ عن سوء معاملة الطفل موضع الشك. يتعامل هؤلاء المهنيون مع الأطفال والأسر على أساس منتظم. منهم من يعمل بدوام كامل أو جزئي بالإضافة للمتطوعين. تشمل بعض الأمثلة على المبلغين الملزمين العاملين في القطاع الطبي، موظفي إنفاذ القانون، وموظفي المنظمات العامة والخاصة ممن يقدمون خدمات أو نشاطات تتعلق بالطفل، وموظفي المدارس العامة والخاصة وأعضاء المحافل الدينية. للحصول على القائمة التي تضم المبلغين الملزمين، نشير إلى تشريع أوريغون المعدل 419 باء 005. طبقا لقانون أوريغون، على المبلغ الملزم الإبلاغ فورا إذا كان لديه سبب معقول ليعتقد بأن الطفل الذي تواصل معه قد تعرض لسوء معاملة، أو أحد الأشخاص الذين تواصل معهم يسيء معاملة الطفل. ليس كل شخص هو مبلغ ملزم، إلا أن الجميع مطالبون بالإبلاغ عن سوء معاملة الطفل التي يشكون بها لضمان سلامة الأطفال بمجتمعنا. والآن لنتحدث عن سوء معاملة الطفل. الطفل هو كل من يقل عمره عن 18 عاما، وأيضا كل من يقل عمره عن 21 عاما، إلا أنه يعيش أو يتلقى رعاية أو خدمات من وكالة رعاية أطفال. تشير وكالة رعاية الأطفال إلى كل وكالة أو منظمة خاصة مرخصة من قبل المسوحات الديمغرافية والصحية، بما في ذلك وكالات الرعاية السكنية أو غيرها. حتى عندما يكون لديك مخاوف بشأن طفل، فليس من الواضح دوما ما إذا كان هناك سوء معاملة. لنلقي نظرة على تعريفات الاعتداء الجسدي على الطفل، وسوء المعاملة الجنسية، والإهمال، والإصابة العقلية، والتهديد بالإيذاء. يعرف قانون ولاية أوريغون سوء المعاملة الجسدية بأنه أي اعتداء على طفل وأي إصابة جسدية نتجت عن غير الحوادث العارضة، بما في ذلك أي إصابة يبدو أنها تتعارض مع التوضيح المقدم لسبب الإصابة. كما هو معرف في قانون أوريغون، يشمل الاعتداء الجنسي إخضاع الطفل لعلاقة جنسية، اغتصاب طفل، ويشمل مثلا الاغتصاب واللواط والإدخال الجنسي غير القانوني وزنا المحارم. الاستغلال الجنسي يشمل مثلا المساهمة في الجرائم الجنسية لقاصر، أو انتهاج أي سلوك يسمح للطفل أو يخوله أو يأذن به أو يتيح له أو يحثه أو يشجعه على الانخراط في أداء أنشطة جنسية للآخرين. ويشمل أيضا التصوير الفوتوغرافي أو مقاطع الفيديو أو تسجيل الشرائط أو أي وسيلة تصوير أخرى كليا أو جزئيا تعرض لأغراض جنسية أو لدعم التواصل الجنسي أو اغتصاب طفل. لكن لا يشمل ذلك أي سلوك يمثل جزءا من عملية تحقيق، أو إذا كان لأغراض تعليمية أو أغراض مشروعة أخرى. وكذلك الاتجار الجنسي، ويشمل قبول أو سماح أو تشجيع أو توظيف طفل للمشاركة في عمل جنسي تجاري أو ممارسة الجنس مع قاصر مقابل أموال. يشمل إهمال الطفل على سبيل المثال الفشل في التوفير الكافي للطعام أو الملابس أو المأوى أو الرعاية الطبية بشكل قد يعرض صحة أو رعاية الطفل للخطر. كما يشمل الإهمال شراء أو بيع شخص دون 18. قد يمثل الإهمال بالسماح لشخص في سن أقل من 18 دخول أماكن تصنيع الميثامفيتامين أو البقاء فيها. أخيراً، قد يعني الإهمال تعريض الطفل بشكل غير قانوني لمواد خاضعة للرقابة، أو التصنيع غير القانوني لمستخلص القنب
الذي يعرض صحة الطفل وسلامته للخطر والضرر. يقصد بالإصابة العقلية أي إصابة عقلية تصيب الطفل بسبب ممارسة القسوة معه، وتتسبب في عجز ملحوظ وكبير لقدرة الطفل العقلية أو النفسية على الأداء. التهديد بتعريضه للضرر يحدث عندما يعرض أحد الوالدين أو مقدم الرعاية الطفل لخطر يتسبب في الإضرار به. قد لا يستطيع الأطفال أو لا يمكنهم التحدث إذا كان راعيهم يسيء معاملتهم. هم يعتمدون عليك وعلى الآخرين لملاحظة إن كان شيء سيء يحدث والعمل على الحماية. قد يعني الاهتمام المفرط أو لا يعني أن هناك سوء معاملة. ملاحظة أي من هذه المؤشرات، خاصة في حال وجود أكثر من مؤشر، يدفعك للتفكير بما قد يحدث على أرض الواقع. فكر في كل مؤشر محتمل ضمن سياق الأمور التي تعد نمطية للطفل وأسرته ومجتمعه وثقافته. ليس ضروريا أن تكون متأكدا من وقوع سوء المعاملة لكي تقدم بلاغا. مرحبا، أنا إدغار، وأعمل مدرسا منذ زمن بولاية أوريغون. التعامل مع الأطفال من مهام وظيفتي، لذا فأنا مبلغ ملزم. أستمتع بالتعرف على طلاب وعائلاتهم. مساعدة الأطفال على التعلم والنمو واحدة من أفضل مهامي. لذا عندما أقلق بشأن حالة طفل ما أو بشأن ما قد يحدث بمنزله، فإني آخذ هذا القلق على محمل الجد. بالطبع لو كان مصدر القلق بسيطا، أتحدث مع الوالدين لأفهم إن كانوا بحاجة لدعم أو مساعدة. أما إذا كانت المخاوف بشأن الطالب أكبر من التعامل معها بمفردي، أو إذا ما تحدث الطالب معي حول موقف مقلق، أفكر في تقديم بلاغ إلزامي حول سوء معاملة الطفل. أعاود تذكر العملية كالتالي: التمييز والتسجيل والتبليغ. تساعدني الخطوات الثلاث بالتركيز على ما يجب القيام به للوفاء بالتزاماتي كمبلغ ملزم. لنتحدث عن الجزء الأول من العملية، التمييز. التمييز هو معرفة علامات سوء المعاملة التي ظهرت أو ربما تبدأ في الظهور. لكوننا نناقش تمييز المؤشرات الشائعة لسوء معاملة الطفل، فمهم تمييز أن لكل منا معتقداته حول الأبوة الجيدة وحقوق الأطفال في أسرهم، وكيف يجب على الآباء ومقدمي الرعاية التصرف حيال المسائل المقلقة. وتنبني معتقداتنا على أعرافنا الثقافية والمجتمعية وتجاربنا الأسرية والحياتية. بالطبع هناك العديد من الطرق المتبعة لتربية الأطفال، وتختلف مناهج الأبوة والأمومة باختلاف المجتمعات. عندما نقلق بشأن طفل يأتي من مجتمع يختلف عن مجتمعنا، أو ينتمي لمجتمع لا نفهمه جيدا، فلنفكر فيما إذا كان القلق يتعلق بممارسات الأبوة والأمومة والمعتقدات التي قد تكون مختلفة عنا، لكنها لا تعد بالضرورة سوء معاملة. تقترح الأبحاث بأن سوء معاملة الطفل تظهر بين المجموعات العرقية والإثنية بنسب مشابهة، إلا أننا عندما ننظر للشخص المبلغ عن سوء معاملته، نجد الأطفال من ذوي البشرة الملونة من الأصول الأمريكية الأصلية والأطفال من الأصول الأمريكية الإفريقية يحتلون أعلى نسب الإبلاغ، ويسمى هذا عدم التناسب العرقي. فيما يلي تعريف عن عدم التناسب العرقي في رعاية الطفل وكيف نساعد في تصحيح المشكلة في أوريغون. في رعاية الطفل تعني كلمة غير متناسب أن مجموعات من الأشخاص ممثلة بشكل أقل أو أكثر في نظامنا عند مقارنتها بعموم السكان. وفي أوريغون وأرجاء البلاد، الأطفال ذو البشرة الداكنة ممثلون بشكل مفرط ضمن نظام رعاية الطفل وبمعدلات مقلقة. الأطفال الأمريكيون من أصل إفريقي أكثر عرضة لدعاوى سوء المعاملة من الأطفال ذوي البشرة البيضاء. عند ورود مكالمة بشأن طفل أمريكي من أصل إفريقي، يتم إثباتها وإخراج الطفل من المنزل وإبقاؤه بعيدا عنه لفترة أطول مقارنة بالطفل ذي البشرة البيضاء.
دعاوى سوء معاملة الأطفال الأمريكيين الأصليين 3 أضعاف الأطفال البيض، ولا يرجح استدامة الأطفال ذوي الأصل الأمريكي في منزل بديل. عندما يتعامل مهني مع الأطفال بشكل منتظم، عليه فهم التحيز الشخصي ومدى تأثيره عليك كمبلغ. اسأل نفسك: هل كنت دائما أتصل لأبلغ عن مخاوفي من سوء المعاملة عندما أعتقد أن طفلا في خطر؟ ضروري ألا تتردد في الاتصال إن كنت تعتقد أن طفلا يتعرض للأذى بسبب سوء المعاملة. اسأل نفسك هذا السؤال: هل كل الأمور تتم بتساو؟ هل سأجري نفس المكالمة بنفس الطريقة إذا رأيت نفس الأشياء بالضبط تحدث في عائلة من ذوي البشرة البيضاء؟ أحيانا تعادل الاختلافات الثقافية الاختلافات الأبوية. هناك ثقافات تتحدث فيها العائلات مع أطفالها بشكل يبدو أكثر قسوة أو أعلى صوتا، أو بشكل لم يعتد عليه المبلغ الملزم، لكن هذه الاختلافات قد لا تشكل إساءة. كلنا لدينا تحيزات شخصية، سواء اعترفنا بذلك أم لا. نشأنا جميعا على سيل من الصور والرسائل المدفوعة بالعنصرية أو التحيز أو الامتياز العنصري الذي قد لا ندركه. فكر في الرسائل التي تسللت لمعتقداتك، وكن صادقا مع نفسك. أتعتقد ولو قليلا أن ذوي الأصول الأمريكية يسعون للحصول على المنح الحكومية بدلا من الوظائف؟ أتعتقد أن معظم ذوي الأصول الإسبانية لا يحملون وثائق؟ أتعتقد أن الرجال الأمريكيين من أصل إفريقي قد يكونون عدوانيين؟ أو أن النساء الآسيويات سلبيات؟ أتشعر بالقلق من أن المجموعات العرقية أو الإثنية المختلفة قد تشكل تهديداً على رفاهيتك أو أمنك؟ أسبق لك أن دخلت سيارتك وأغلقت أبوابها عند اقترابك من مجموعة من الأشخاص من عرق مختلف؟ ليس المقصود من هذه الأسئلة إلقاء اللوم، لكنها تهدف إلى جعلنا نفكر في تلك المعتقدات والتحيزات التي قد لا ندرك أنها تؤثر على أفكارنا وأفعالنا كمبلغين ملزمين. بالتحدث عن العلامات التحذيرية لسوء المعاملة ومعتقداتك وتحيزاتك الشخصية وكيف يمكنها أن تؤثر على ما ترى أو تسمع. ما هي العلامات التحذيرية؟ لقد جمعناها في 3 فئات: العلامات الجسدية الموجودة على الطفل، العلامات السلوكية أو التعبيرات الصادرة عن الطفل، أو العلامات السلوكية أو التعابير الصادرة عن الأبوين أو مقدم الرعاية. قد تشمل العلامات الجسدية الموجودة على الطفل الإصابات في أماكن غير عادية من الجسم. قد يصاب الأطفال في ساقانهم وركبهم وتسحج مرافقهم. هذه علامات لدى الأطفال النشطين. إلا أن إصابات الظهر أو العنق أو الأرداف أو الأماكن الحساسة غالبا ترتبط بسوء المعاملة. الإصابات التي لا يملك الطفل تفسيرا لها أو يذكر لها سببا غير منطقي. الاحتياجات الطبية أو صحة الأسنان والرؤية والعقل التي يبدو أنها لم تعالج. ضعف النمو في الطول أو الوزن مع عدم وجود سبب طبي محدد، أو إصابة الطفل بعدوى تنتقل جنسياً. قد تشمل العلامات السلوكية أو التعبيرات التي يعبر عنها الطفل الهروب المنتظم من المنزل، ظهور إعياء شديد بشكل منتظم، الميل لسرقة الطعام أو الشكوى من الجوع. الطفل الذي يبكي أو يخاف أو غير ذلك يعني أنه لا يشعر بالأمان بوجود أحد الأبوين أو مقدم الرعاية. فقدان مهارات تعلمها فعليا، ومن ضمن ذلك سلس البول بعد تعلم التحكم في التبول، محاولة الانتحار أو إظهار سلوكيات تؤذي النفس، التحدث عن عدم وجود من يراقب تصرفاته قبل أن يتمكن من رعاية نفسه، التحدث حول الخوف من الآباء أو مقدم الرعاية أو عدم الرغبة في الذهاب للمنزل، أن يطلب من الآخرين تزويده بالاحتياجات الضرورية أو التحدث حول تعرضه لإساءة. العلامات السلوكية أو التعابير التي يعبر عنها الآباء أو مقدم الرعاية قد تشمل تجاهل أحاسيس أو احتياجات أو مشاعر للطفل، النظر للطفل على أنه سيء تماما أو شرير أو عديم القيمة، وصف الطفل بتعبيرات جنسية أو التعبير بأن الطفل قد يحفز الاتصال الجنسي مع الآخرين، توقع أن يتصرف الطفل بطرق غير واقعية نسبة إلى قدراته أو تطوره، أن يبدو أنهم يعزلون الطفل عن قصد، ويشمل ذلك إخراجه من المدرسة أو الأنشطة الأخرى،
أو تقديم تفسيرات متضاربة أو غير مقنعة، أو عدم تقديم تفسير للجروح أو الإصابات. بما أن الآباء ذوي الاحتياجات الخاصة يحتاجون لأنواع مختلفة من الدعم لتربية طفل، فالإعاقة أو حالة الصحة العقلية لا تشكل إساءة. عندما تلاحظ علامة أو أكثر، قد لا تكون متأكدا من أن سوء المعاملة قد حدث، وما إن كنت بحاجة للإبلاغ عنه، لكن فكر بشكل نقدي فيما تعرفه وما لاحظته من الطفل ومن العائلة. لا تشكك بنفسك إن كنت تعتقد بأن الطفل قد تعرض لسوء معاملة. مع ذلك، إن تبادر سؤال لذهنك وصادف أن الأسرة المعنية من ذوي البشرة الملونة، فاحتمل وجود تحيز شخصي. سيساعدك فاحص رعاية الطفل في حل مشكلتك. الأفضل الإبلاغ عن مخاوفك أو مناقشتها مع محترف يمكنه المساعدة بدلاً من الصمت. المواقف الشائعة التي تسبب قلق المبلغين الملزمين. بالإضافة إلى المؤشرات التي نوقشت سلفاً، غالباً ما يدرك المبلغون الملزمون الظروف المحددة التي تثير مخاوفهم بشأن رعاية الطفل وسلامته. دعنا نتعامل مع هذه المواقف كي يكون لديك فهم أفضل لكيفية رعاية الطفل فيها. العنف المنزلي يعني نمطاً من السلوك القسري الذي يمكن أن يشمل الإساءة الجسدية والجنسية والعاطفية التي يستخدمها الفرد ضد شريك حميم سابق أو حالي لاكتساب القوة والسيطرة في العلاقة. لا يعتبر التعرض للعنف المنزلي في حد ذاته سوء معاملة للطفل. مع ذلك، هناك نسبة عالية من سوء معاملة الأطفال في الأسر التي يقع فيها العنف المنزلي. عندما يتعرض طفل لإصابة أو يعرب عن قلقه حول سلامته المتعلقة بالعنف المنزلي، أو عندما تعتقد أن الطفل سيتعرض للأذى فيما يتعلق بالعنف المنزلي، فعليك الإبلاغ عن ذلك. التأديب الجسدي. التأديب الجسدي المعقول والمناسب لعمر الطفل وحجمه ونموه لا يعتبر سوء معاملة جسدية. لا يسمح بالتأديب الجسدي في المدارس العامة أو دور رعاية الأطفال المرخصة أو دور الرعاية المرخصة أو المعتمدة من الدولة، مثل دور الحضانة أو دور المجموعات أو مؤسسات رعاية الأطفال. الأطفال غير الخاضعين للإشراف بولاية أوريغون لا تحدد القوانين العمر الذي يمكن فيه ترك الطفل دون إشراف. مع ذلك، لا يمكن ترك الطفل دون سن 10 سنوات دون إشراف لفترة، فقد يعرض صحته أو سلامته للخطر. العمر ليس مؤشرا جيدا على قدرة الطفل على الحفاظ على سلامته دون توفير إشراف. مستوى بلوغ الطفل وقدرته على تلبية احتياجاته والتصرف الملائم في حالات الطوارئ، إلى جانب ضمان السلامة الجسدية في المنزل، عوامل تحدد إن كان من المحتمل أن يعاني الطفل من الإهمال عند تركه وحيدا بالمنزل. عدم الحصول على رعاية طبية. إخفاق أحد الوالدين أو مقدم الرعاية في الحصول على الرعاية الملائمة طبياً، أو حاجة نمو الطفل أو صحة الأسنان أو البصر أو العقل، قد يفسر على أنه إهمال للطفل. عموماً، من المرجح أن يؤدي الفشل إلى مشكلة صحية كبيرة للطفل. مثلاً، مقدم الرعاية الذي لا يقدم علاجاً مستمراً لطفل مصاب بالربو أو داء السكري يخاطر بحدوث عواقب وخيمة للطفل قد تصل للوفاة إذا لم تتم مراقبة حالة الطفل وتقدم الرعاية له بانتظام. على جانب آخر، فمقدم الرعاية حين يؤخر زيارة الطبيب لأسابيع بسبب الإصابة بالسعال وسيلان الأنف، حتى إن انتاب الآخرون مخاوف جراء ذلك، قد لا يكون اتخذ خيارا جيدا، لكن لن يعتبره القانون مهملا لأن النتيجة ليست خطيرة. اضطرابات استعمال المواد أثناء الحمل. يجب تبليغ وكالة رعاية الطفل عن المخاوف بشأن حديث الولادة ممن تظهر عليهم أعراض التعرض لمواد ضارة أو تعرضوا لها قبل الولادة. يشترط القانون الفيدرالي أن يكون لدى وكالات رعاية الطفل في الولاية إجراءات لتقييم ما إن كان الأطفال المتأثرين بالمواد الضارة سيكونون آمنين، ويتم العناية بهم إذا تم تركهم مع آبائهم. لا تستطيع أوريغون تعيين بلاغات عن سوء معاملة الطفل بالنسبة للحوامل بلا أطفال في المنزل. مع ذلك، يفضل توثيق المخاوف بسلوك الوالدين أو الظروف أو البيئات
التي قد تعرض الطفل حديث الولادة للخطر قبل ولادته. سيتم النظر في هذه المعلومات إذا تلقت وكالة رعاية الطفل بلاغا مستقبليا بمجرد ولادة الطفل. وصف هذا القسم المؤشرات الرئيسية التي تشير إلى احتمال وقوع سوء معاملة الطفل، والمواقف الشائعة التي تكون مصدر قلق للمبلغين الملزمين، وأهمية النظر في تأثير الآراء الشخصية والتحيزات على البلاغ. بعد ذلك سنراجع أنواع المعلومات التي تريد أن تكون في متناول يدك عند تقديم بلاغ. عند الاتصال بالخط الساخن لسوء معاملة الطفل في أوريغون للإبلاغ عن سوء المعاملة، احتفظ بالتاريخ والوقت واسم الشخص الذي تحدثت إليه. عند الإبلاغ يفضل أن تحصل على أكبر قدر من المعلومات حول الطفل والأسرة والوضع. ما هي المعلومات التي يجب أن تكون معي؟ قدم معلومات حول مدى سوء المعاملة والظروف المحيطة به. مفيد ذكر أي تاريخ لسلوك سوء المعاملة المشتبه به أو الذي كنت على علم به. اذكر الأسماء القانونية الكاملة للطفل والوالدين ومقدم الرعاية وتواريخ الميلاد أو الأعمار التقريبية والموقع الحالي وبيانات الاتصال إذا كنت تعرفها. يجب تقديم أسماء ومعلومات اتصال الآباء غير الحاضنين والإخوة والأطفال الآخرين والبالغين الذين يعيشون في المنزل. ضمن أي معلومات إضافية إن كانت لديك: اسم المدرسة أو دار الرعاية النهارية، لغة الأسرة وما إن كان الأمر يحتاج لمترجم. أية مخاوف تتعلق بسلامة العامل المخصص للتقييم. الأداء العام للطفل ويشمل التشخيص الطبي أو العجز أو احتياجات الرعاية الفريدة من نوعها. أي ملاحظات سمعتها أنت أو الآخرون حول أداء الطفل؟ معلومات جعلتك تشك بوجود عنف منزلي. ملاحظات أو مخاوف حول استخدام بعض المواد. مؤشرات ضعف الصحة العقلية لدى الآباء، أو أي شيء يبدو أنه يؤثر على قدرة الوالدين على الاستجابة بشكل واف وآمن لاحتياجات الطفل. إذا ناقشت أنت أو شخص آخر مخاوف مع الأسرة، أبلغ عن رد الفعل والخطوات المتخذة لمعالجة الحالة مع الأسرة. مهم أيضاً التبليغ عن الأمور التي تسير على ما يرام بالأسرة. المعلومات المتعلقة بنقاط القوة والنجاحات والمجالات الأخرى تساعد في رسم صورة كاملة، وتتضمن معلومات حول نظام دعم الأسرة كوجود مشاركة عائلية في المجتمع أو المجموعات الدينية أو الدعم الثقافي أو غير ذلك من الموارد. نذكرك بأهمية هذه المعلومات إن كنت تعرفها، إلا أن عليك التبليغ عن مخاوفك حتى لو لم يكن لديك جميع المعلومات. أخيراً، يفرض القانون الفيدرالي وقوانين أوريغون على وكالة رعاية الطفل تحديد أي أسلاف للسكان الأصليين أو سكان ألاسكا الأصليين المرتبطين بالطفل وبوالديه. مهم معرفة ما إن كان الطفل أو الوالدان من السكان الأصليين ولأي قبيلة ينتمون. ينص القانون للقبائل المعترف بها فيدرالياً حق التدخل في الحالات التي تخص أفرادها أو أفراداً محتملين منها. ويؤكد قانون أوريغون التزامنا بالعمل مع القبائل لضمان أمن وسلامة أطفالهم وأسرهم. تعمل دائرة رعاية الطفل عن كثب مع القبائل للتأكد من حصول ذلك. يصف هذا القسم نوع المعلومات التي يجب أن تكون مستعدا لمشاركتها عند البلاغ إن كنت تعرفها. الآن ستتعلم كيفية تقديم البلاغ بما في ذلك متى ولمن يقدم البلاغ. ستتعرف أيضاً على ما قد يحدث نتيجة الاتصال بفاحص مستوى رعاية الطفل. إذا كنت شاهداً على سوء معاملة محتمل، فأنت المبلغ الملزم. لا يمكنك أن تطلب من أحد القيام بالتبليغ نيابة عنك. من خلال تقديم اسمك وعلاقتك بالطفل أو الأسرة ومعلومات الاتصال، فقد لبيت مسؤوليتك كمبلغ ملزم وسمحت لموظف رعاية الطفل بالاتصال بك إذا لزم الأمر. كذلك يعد فشل المبلغ في التبليغ خرقاً للقانون ويخضع لغرامة قدرها $1000. يمكن مقاضاة المبلغين الملزمين أمام المحكمة لدفع التعويضات حال عدم التبليغ. في أوريغون وأغلب الولايات، يحافظ القانون على سرية الأسماء والعناوين ومعلومات الشخص المبلغ عن سوء معاملة طفل التي تسهم في تحديد هويته.
قد تتضمن قضايا أن تقرر المحكمة الجنائية أو محكمة الأحداث اتخاذ حكم فيها وتستدعى كشاهد. يتطلب القانون تقديم بلاغ، لذلك بصفتك مبلغا ملزما يتعين عليك التبليغ عن سوء معاملة الطفل على مدار الساعة، بغض النظر عما إذا كانت معرفتك قد أتت أثناء مزاولة مهنتك أو خارج ساعات العمل. لا تؤجل التبليغ لوقت لاحق أو لوقت أكثر ملائمة أو إلى يوم العمل التالي، حتى لو لم يكن الطفل في خطر حاليا. فمثلا، إذا توقفت لشراء البقالة في طريقك من العمل للمنزل ولاحظت سوء معاملة طفل في طريق عودتك، فلا يزال يتعين عليك التبليغ ويجب أن تقدمه. إن كنت تعتقد أن هناك شخصا يتعرض للأذى أو قيد خطر، اتصل بالرقم 911 فورا. للإبلاغ عن سوء معاملة الطفل، اتصل بالخط الساخن المختص بسوء المعاملة في أوريغون على الرقم 1-855-503 سيف أو بهيئة إنفاذ القانون المحلية. سيقوم الفاحص المجيب على مكالمتك بطرح أسئلة متعلقة بالطفل والأسرة وحول مخاوفك الخاصة. بمجرد جمع المعلومات، ستحدد وسيلة الاستجابة. عند تخصيص البلاغ لتقييم خدمات حماية الأطفال، تعين وكالة رعاية الطفل موظف خدمات حماية الأطفال ليجتمع بالطفل والأسرة ويحدد إن وقع سوء معاملة، ثم تقييم سلامة الطفل. لموظف خدمات حماية الأطفال المعين من أجل الطفل والأسرة الاتصال بك لمناقشة مخاوفك. مهمة وكالة رعاية الطفل هي حماية الأطفال من سوء المعاملة الحالي والمستقبلي. فقط عندما لا توجد طريقة ليكون الطفل آمنا قيد رعاية والديه أو مقدم الرعاية، تتدخل وكالة رعاية الطفل أو هيئة إنفاذ القانون أو المحاكم لإبعاد الطفل. مقصود أن تكون هذه الإجراءات مؤقتة وأن تكون مدعومة بالأدلة. حتى عند إبعاد الأطفال عن منازلهم، يفرض القانون بذل جهود متواصلة حتى يمكن إعادة الطفل بأمان لأسرته بأقرب وقت. الهدف النهائي للتدخل هو ضمان سلامة الطفل. لا تخصص كل البلاغات لتقييم خدمات حماية الطفل. عندما يحدد القائم على الفحص أن المعلومات التي تم جمعها لا تلبي المعايير، ينهى التقرير في مرحلة الفحص. عندما يغلق البلاغ، تبقى المعلومات مسجلة، وإذا تم تقديم بلاغ آخر عن أي طفل أو بالغ في الأسرة، تراجع المعلومات التي تم الإبلاغ عنها سلفاً. حتى عندما يتم إغلاق البلاغ، تكون هناك وكالات مجتمعية تقدم المساعدة والدعم للأسرة لتلبية احتياجات الطفل. بمجرد التبليغ عن سوء معاملة الأطفال، لموظف وكالة رعاية الطفل إخبارك عما إذا تم تعيين البلاغ، وإن تم رصد وجود سوء معاملة، أو إن تم تقديم خدمات للأسرة. بصفتك مبلغا ملزما، فقد أوفيت بالتزامك بالتبليغ، سواء تم ضم البلاغ للتقييم من قسم رعاية الطفل أم لا. بينما تشعر بإحباط عندما لا تكون النتيجة كما تتوقع، اعلم أن ثمة طرق عديدة يمكن من خلالها مساعدة الطفل والأسرة. إن كان لديك مخاوف بشأن قرار الفحص، يمكنك طلب التحدث لمشرف الفحص. نشكرك على الوقت الذي استغرقته لمعرفة المزيد عن دورك كمبلغ ملزم. أنت وسيلة الربط بين الطفل المحتاج للمساعدة والاستجابة لمطالبه التي توفر له الحماية. حين تستخدم مهاراتك المهنية للتعرف على علامات سوء المعاملة، سجل المعلومات المهمة لتحضير نفسك لتقديم البلاغ. بعدها أبلغ عما يقلقك، فأنت بذلك تفي بالتزاماتك القانونية وتستخدم قدرتك نيابة عن الطفل الذي يعتمد عليك. نشكرك على الوسائل التي تساهم بها في دعم دولتنا ومجتمعك. أنت جزء من الشبكة التي توفر الأمان للأطفال والأسر، وهذا مهم للغاية.